تذكر مشاهدينا مشكلة الشخير وأن قطاع النفس أثناء النوم حالة يعاني منها الملايين حول العالم، غير أنها حالة خطيرة لأن مع الوقت تتسبب بتلف في عضلة القلب، هي مزعجة كثيرا. تعرف أنك جالس تتنفس غلط؟ هذا منتج اسمه انتيك بريذنج، فكرته أنك تلصق على كل جهة من خشمك قطعة حديدية صغيرة، وبعدين تحط قطعة كبيرة بينهم، وبعدين تتفتح فتحات الخشم ويصير التنفس عندك طبيعي، بتحس بفرق كبير وبتحس كأنك كلك حيوية ونشاط.